السلام عليكم البنات، كدايرين؟ بخير؟ راكم مزيان؟ حنا جبنا لكم واحد العشاء اقتصادي المعكازين. هذا العشاء ديال المعاكز كذا عزيز على الصراحة على الدراري بزاف وكيبغيوه. الساندويتش كيبغيوه وديال الدار احسن من ديال الزنقه، نقي وما تخافوش من التسممات وكلشي ديال الدار. وديري على يدك وعطي لوليداتك كاسكروط احسن ما يخرجوا للزنقه ياكلوا الحاجة ما نقياش، واقتصادي وزوين. هانتوما غادي تشوفوا هذا عشانا اليوم حنايا، هذا هو عشانا. كاين هنايا الباكيط ولا الكومير، كل واحد شنو كيقول له. المهم هو كاينه البصله، كاين واحد البواطه ديال الطون ولا السردين ولا ديال اللي عجبكم، كاين هنا مطيشه مقطع مع شوية ديال الزيتون، وكاين هنا البيض مسلوق، كاين هنا خيزو. شي هاد خيزو هذا راه زوين في الساندويتشات كلهم، كاسكروطات كلهم كيجي فيهم واعر بزاف. وحتى الا بغيتي تزيدو شي بطاطا مسلوقة زيدوها، كتجي واعرة هذه في الساندويتشات بحال هكا كيجيو واعرين. دابا هذا قليل اللي كيديرو، كاين اللي ما كيديروش كاع، ولكن راه في المطاعم اللي كتاكلوا فيهم كاسكروطات راه فيه خيزو. انا نقولها لكم والله العظيم انا حتى فيه خيزو. والخس واخا راه غالي 5 دراهم تبارك الله كيدير حتى هو عاوتاني. وكاين الجبن، اللي بغى يدير الجبن يديرو، اللي بغى يدير مايونيز يديرها في الدار. انا الصراحة ما ديتهاش دابا، كاين الجبن غادي ندير غير الجبن، واللي بغى يدير مايونيز واحد الحبة ديال البيض، وراكم عارفين كطربوا حبه ديال البيض مع شوية ديال الملح والخل، وكتبقى تطربوا شوية وكديروا الزيت وهي هكاك حتى كتقصح، كتجي صراحة زوينة. وديال الدار احسن من ديال المحلات الصراحة، انا عمري ما شريتها من برا، كنديرها غير في الدار المايونيز ديما كنديرها. وهنايا دايرة شوية ديال زيت الزيتون والملحه وشوية ديال الخل مطيشه، ودايرها عاوتاني في البصله شوية ديال الملحة والزيت والخل، ودايرها في خيزو والبيض دايرة فيه غير الملحة، ودايرها في الخس عاوتاني فيه شوية ديال الخل والملحه وشوية ديال زيت الزيتون. ومغسول عندي بالملحه والخل شحال ومرقد، غسلوه مزيان ناصح مني، راه كيكون فيه واحد البخوش صغير ما كيبانش، غسلوه وعاودوا وعاودوا. انا الصراحة الا ما كانش في داري هذا راني ما ناكلوش في شي بلاصة، انا نقولها لكم واخا في دار امي ما ناكلوش. الا ما صيبتوش بيدي حيت راه صعيب بزاف باش تغسلو، خصك ضروري تغسلو مزيان. المهم كنجيبو الباكيط كنحلوه، راكم كلشي عارفين، حنا غير كنوريكم العشاء اقتصادي وما تحرموش وليداتكم. دابا بزاف ديال الناس كيخرجوا الصراحة للزنقه وكيشوفوا الوليدات كيبغيو ديك سميتو، كنحيدو منه هذه، الا بغيتو تحيدوها انا ما كتعجبنيش هكا. كديروا شوية ديال هذا قلت لكم الجبن، هذا زوين بزاف، انا كنجيبو من المرجان كريمي واعر كيجي زوين. واللي ما بغاش ما يديرش، واللي بغى الفرماج عادي يديرو، واللي بغى قلت كما قلت لكم المايونيز، كاين اللي كيبغي الهريسه يديرها، يدير عاوتاني الهريسه، كل واحد وشنو كيبغي يدير. المهم كدير المهم شوية كدير مطيشه هي الاولى، اللي ما كيبغيش شي حاجة ما يديرش، بحال اللي ما بغاش مطيشه واللي ما كيبغيش البصله ولا اللي ما بغاش شي حاجة ما يديرهاش. كدير شوية ديال البصله، غير شوية بحال هكا. صراحة ملي كدير كاسكروط كتكون شبعانه، كتبغي دير غير شي حاجة خفيفة وديرها في دارك وما كتحرميش وليداتك بجوج. كدير شوية ديال البيض، البيض كاين اللي كيحكو، انا ما كيعجبنيش، كيعجبني هكا طريفات، حيت كاين اللي كيبغيه وكاين اللي ما كيبغيهش، باش اللي بغى يديرو يديرو، اللي ما بغاش ما يديروش ما يديروش. كديروا طريفات بحال هكا صغيور احسن من اللي محكوك. كديري الخيزو عاوتاني، راه نهز غير بيدي باش غادي نفرقو. هذا قلت لكم في كاسكروطات كيجي واعر هو وبطاطا مسلوقة، راه شتي الكاسكروطات اللي كتاكلوا في الزنقة راه كاين خيزو فيها، انا مأكده منه راه كاين، حيت انا راني شفت المطاعم تما راه كاين خيزو. كندير الخس شوية الخس بحال هكا. الصراحة الخس راه غالي في بانجان، 5 دراهم باش كيدير بحال هكا. وتحط نتوما غادي بحال هكا عاوتاني ديروا شوية ديال الجبن حتى كتكملوا الكمية اللي عندكم كاملة، وشي كويس ديال العصير مع سيدي. وهانتوما معشيين ومبرعين وليداتكم بجوج. الدراري الصراحة كيحماقوا على هادشي، انا بعدا بناتي عطيهم هادشي لا في الغداء ولا في الليل ولا في النهار ولا حتى في الفطور، ديروه لهم هذا ياكلوه، انا مأكده منه كيموتوا على هادشي ديال الحاجة ديال الزنقة كلها الصراحة كتجي بنينه، ولكن النظافة الصراحة ما كايناش، النظافة ما كايناش، النظافة نهائيا. اللهم دير الحاجة لولادك في الدار وصحية وعارفه شنو دايرة لوليداتك، وكلشي نقي وكلشي زوين، احسن ما تشري من الزنقة بشي ثمن. ها انت خيزو عندك في الدار، البصله كاينه في الدار، واخا تبارك الله دابا راه دايرة بحال الذهب. مطيشه في الدار، كلشي كاين في الدار، واخا ما يكونش الخس. انا قلت لهم غير خيزو وبطاطا مسلوقة وواحد البواطه ديال الطون ولا السردين، كل واحد يمشي على حسب المقدور ديالو، يدير وليداتو الحاجة اللي كيبغيوها ديال الزنقه، كتجي بنينه الصراحه، كتجي واعره. والزيتون هكا عاوتاني، كاين اللي عنده الزيتون في الدار، ماشي ضروري يكون ديال الحانوت. وهاني معاكم حتى نكملهم كاملين. ما تنساوش تدعمونا، ديروا سميتو الدعم للقناة ديال ام البنات الصراحه. وكنشكر الناس كلهم اللي داروا لي abonner كاملين كنشكرهم، وحتى اللي ما دارهاش كنشكرو، وحتى اللي دارها وحيدها كنشكرو. راني كنشوف الناس كيديروها وكيوليو يحيدوها الصراحه، حتى هما كنشكرهم، حيت ما كنعرفش واش بالغلط ولا كيديروها بالعاني، راني ما عارفاش، ما غاديش نظلم حتى واحد. كنشكر كاع الناس اللي داروا لي abonner واللي كيديروا لي like واللي المهم اللي شاركوا في القناة ديالي كلهم، كنشكرهم بزاف من قلبي كنشكرهم. شكرا لكم كاملين. وما تنساوش abonner وما تنساوش تدعمونا. هالقنوات الصغرى الصراحة والله الا كيبغيو الدعم، حنا ماشي ما كنديروش شي قناة فيها شي حاجة قبيحة في القناة ديالنا، ولا راه نتوما كتشوفوا ما كاين لا معيور لا سبان لا والو، الله ينجينا من داك الشيء هذاك. ولكن كنشوف ديك القنوات تبارك الله طالعين، هادوك ديال المعيور والسبان كيوصلوا راهم واصلين تبارك الله، وصلوا على النبي، بحال اللي حنا كنشجعوهم. الله يسمح لينا من داك الشيء وما عمرنا ما غادي نديروه صراحة. حنا كنديرو غير حاجة اقتصادية وزويونه، والله يخلينا مع الناس الدراوش، الله يعاون الجميع، هادشي اللي نتمناو للجميع كلهم. المهم انا غنصايب كلشي غادي نسالي، هانتوما كيف كتشوفوا كما كيجي، كديروا الخس والبصله والمطيشه والطون وكلشي كديروا، وغادي نوري معكم في التالي ان شاء الله ديال الفيديو. صافي حنا كملنا الكاسكروطات ديالنا، ها هما كيجاو، جاو واعرين، اش كيدايرين والله العظيم الا بنان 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 بنان، احسن من ديال من برا والله العظيم. جربوهم ما تعكزوش، ما ديروش غير الكاشير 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 الكاشير، حتى هذاك راه ما صحيش الصراحة. هكا كديروا هكا فيه خضيره، هانتوما فيه مطيشه، فيه الخس، فيه بصيله، فيه خيزو، فيه البيض مسلوق، كل حاجة ديال الدار وكلها صحية، بلا ما تجيب ديال الزنقة بشي ثمن وصدق دير لولادك شي الله يستر شي مرض ولا شي حساسية ولا صراحة كيجيو واعرين. وانا قلت لك الا بغيت ديري المايونيز في الدار ديريها بالحبه ديال البيض تبارك الله كطلع لك كاس قدو قداش، دير فيه هادشي اكثر من هادشي كاع، هي ما خصهاش تبات، الا درتوها بالبيض راه ما تباتش صافي، عندها 24 ساعة لوحيها، حيت راه البيض الخضراء ما يبقاش واخا حتى في الثلاجة راه ما يبقاش، ننصحكم ما ديروهاش. المهم هما كاسكروطات بالصحة والراحة، نتمنوا من الله الخير لوليداتكم ولجميع المسلمين، وشكرا لكم على الدعم ديالكم. انا كاع اللي كنديرها غنشاركها معكم، يا كبيرة يا صغيرة يا حلويات يا مملحات، كلشي غنشارك معكم ان شاء الله باذن الله. ونبغيكم تقبلوا عليا وعلى هادشي اللي كنقدم لكم، وتعاونونا بالدعم ديالكم واللايكات و abonner، وما تنساوش تشغيل الجرس باش يوصل لكم الجديد ان شاء الله. وحنا معكم في هذا الشهر المبارك ان شاء الله ديال رمضان ان شاء الله باذن الله، دخلوا علينا عليكم بالصحة والسلامة. غندير لكم ان شاء الله المعسلات واللي طلبتوها مني نوجدها لكم ان شاء الله باذن الله. يلا الله يعاونكم، بقاو على خير.